خديت كلب ساوي 30,000 درهم، واحد الحاجة اللي ما كنتش كنتوقع انني غادي نقدر نلقاها ولا انها طيح في يدي شي نهار. هذا الكلب هذا ما عرفش واش مودر الموالية ولا انهم في اخبارهم بان كلبهم خارج كيدور راسو في الزنقه. ومع الاسف الكلب هذا ما خصوش يكون كيدور بوحدو، هادشي اللي كان في اخبار مواليه، وكلب اللي ما يستاهلش انه يكون كيدور في الزنقة وخص تكون ليه واحد الرعاية اللي خاصة. ها هو كما كتشوفوا اخوتي تبارك الله طويل زوين ونقي، زعما يلاه يكون خرج من دار الموالية ولا شي حاجة. كما كتشوفوا، شوفوا كليو كيدير تبارك الله اخوتي. اللي ديالو اخوتي راه هو معايا، اللهم بارك. واش الزين اش كدير هنا؟ وجاو كيلعب معايا وفرحان وهادي، يعني مولف الناس، ماشي شي كلب اللي خايف ولا شي حاجة ولا اللي يلاه خرج، مولف الناس. انتوما تشوفوا غنبدا نلعب معاه، غيلعب معايا. تبارك الله كليب لي زوين اخوتي، ما عرفتش كيفاش شد جلال بماليه ولا واش طالقينو كيلعب وجا لهنايا ولا شي حاجة. وكلب سبحان الله مولف الناس، زعما ما كيهربش منهم ولا شي حاجة. وهاد كيجي لهاد البلاصة كيطلع كيبقى يلعب، كيبقى مع البناية هنايا، كترجع عليه كيمشي عاوتاني كيغبر حتى كيرجع عاوتاني عندهم بالليل. زيد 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 زيد. اشنو اش كدير هنا؟ اش كدير هنا؟ ها ها عزيز علي اللي حك لها الريح. شوف ها شوف عزيز، ها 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 انا الريح عاوتاني شو كيعض. تبارك الله اخوتي تبارك الله. زيد يلا ناس كول مو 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 مو. بان لي نقي، يعني هذا غير ديال شي واحد هنايا في هاد l'entourage هذا، ماشي زعما هارب المولى من بلاصة بعيدة، حيت كيبان لي باقي نقي لكم. ايه مالك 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 وليتي باغي تضارب. وليتي باغي تضارب، وليتي باغي تضارب. ها يلا زيد زيد زيد. شو غادي نجي نقرب لي من هنا. والله الا انا ما تجي هذا. شوف زيد شوف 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 شوف. باغي يلعب تبارك الله كيف زوين. زيد زيد زيد. واش la famille كما شفتوا في الاول ديال الفيديو، هاد الكلب عيطوا عليا لقاوه في واحد الفيلا اللي يلاه كتبنا وما فيها حتى واحد. هاد الكليب هذا اللي تبارك الله زوين بزاف هذا تماك. جينا نشوفوه دابا. بحال والو عيطوا نهار المولاه في هاد الفيلات هادو اللي في هاد l'entourage هادو هاد النواحي. كليب اللي زوين بزاف اخوتي تبارك الله. حاجة وحده اخوتي، بغيتكم تفرغوا لي الفيديو ب les likes، les commentaires وال partage ديالكم، ونوريكم دابا الكليب كي داير. ولا بانوا ماليه يجيو يديو الكلب ديالهم، غيبقى في نفس البلاصه، يكون عايش رب بخير هاني. ايوا لا بانوا ماليه ديك الساعات يجيو يديو. تبارك الله كليب اللي واعر واعر بزاف اخوتي، شوفوا معايا.